اوف حبيبتي سولفيلي عمري، خو ما تأذيج بطنك؟ لا حبو بس مشتهية زلابية. حبيبتي شنو حامل شاربة مشهي؟ بويا هاي ها شنو جبتي؟ لا عطشت. بويا هاي فريخاتي قلبي موجر عليكم ويكم موت عليكم، خليني اشوفكم. ابويا بويوي بديت العبكم العبكم اموت عليكم. تعالوا لي تعالوا لي يدات الحلوين تعالوا. اح اح اجمل هسه. يما مريت الحنينه الخايسه، اموت عليك خايبة الواسقه، ايش قد احبك وعلى حبك حب ما صاير. حبيبي خجلتني. وخر هاو. يا الله يا الله، اي طلع الرجل ابويا قد تعبت. يا يما شنو شو ظلمه ما سحبينا بيري هنا. جماعة بلاي عيبكم اي. يلا ولي ايجوا عجبوا لك. يلا هذا مو اخونا والحجين اخوهم. سعد من هذا الفرخ اللي جاب لي عمرو العباس ما ادري ما ادري شنو. انت ابوي صدق واحكي له ويا ما كانت يلا كتير بسرعة. يلا احترم نفسك، انا مو سافر نفس خواتك حتى. ولك كان من هذا النغله جابتها لي غير افتهم. ولك ما ادري من النعشه قال الله جاب شنو عندي مصنع انا سعادك لنعل ويا ما كنتيني. اقول لك ما خايتك بدنا انت شاف له خوش هذا ولك طالق ثم طالق. الخايش رجال محقان انت شو مرتك امشان فريخات اعتبرنا ابوك مات.